رئيس أنت بتعرفه للخواجة؟ بركات حكى كلمة، ما في داعي كل ساعة والتانية تهددني. لازم تطلعي من هذا المكان. ما كان عندي حل تاني غير إني أعمل هيك. وبتضحي فيني مشان المصاري؟ أنت ما عندك مشكلة إذا رفيقك تجوز البنت اللي أنت كنت تحبها. بركات الوحش؟ شو هذا الثاني؟ كأنها قالت لها: ساعديني كي أنظر في وجه الموت. كانت ماريا تشعر بخوف كبير تحول إلى يأس.